الحباب، السلام عليكم، مرحبا بكم. رانا في فالونس، مدينة فالونس الفرنسية، ماشي الإسبانية تاع فرنسا. مدينة شابة بالبزاف، خير من كليرمون-فيرون، خير من سانتيتيان، وخير من الدول هذوك اللي ما عجبونيش، المدن عفوا. نظيفة واسعة وجاية في وسط الجبال، متحوفة fort، تشبه شوية لإسبانيا. مانيش عارف علاش تسموها فالونس، المهم تشبه شوية اسبانيا. لا لا لا، surtout سوا الشوارع تاعها. ندير لكم فيديو غير خفيف parce que الغاشي بزاف في الشوارع هذيك الضيقة هذيك، كاين بزاف غاشي. صبرت شو نطلع شوية la vue، نصوركم غير شوية من mais عجبتني انا الحق تاع ربي، عجبتني بزاف هايلة. ندير لكم جولة خفيفة بالبيسكليت ياك. هذه تشبه تاع البليدة، هذه باب السبت الحد مش عارف واش يسموها، تاع بليدة ساحة توتة وقيلة. هذه لكم جولة خفيفة بالبيسكليت، من بعد نشوفو واش نديرو في la ville. شوفوا الشوارع تاعها تشبه شوية لإسبانيا، شوارع إسبانيا ولا شوارع واسمها نقولوا عليها أثينا، أثينا هكذا ثاني مبنية، bâtiments يتشابهوا. اللي جاو على la Grèce وراحوا لأثينا راهم كومونتيو est-ce que صح ولا راني غلط. انا jamais رحت لأثينا، عندي صحابي زاروها وراو لي تصاور و les vidéos، تبان لي كيف كيف. انا تبان لي هذا هو ال moment اللي بغيتو زعما. نمشيو نطلعو الفوق la gare. شوفوا الشوارع تاعها والله غير هايلة، تشبه شوية اسبانيا وشوية اثينا la Grèce. شوف نقية هايلة. نروح نزيد نطلعو شوية la gare، la gare راهي منا. voilà هادي هي la gare تاع فالونس، فالونس معمرة عرب، ما طيحش كاع en panne من جهة الحلال والماكلة و les restaurants، معمرة. هذو كباب هامليك في زوج متلاصقين حلال. شوف دوما وكنزورو شوية الشوارع هذه الضيقة هذه قديمة، الأزقة، نزورو الأزقة القديمة فيهم غاشي هذو الأزقة. اللي بال vélo راكو تعرفو. هذا شارع آخر مش عارف اسمه، راهي الحالة ناشطة، شنو كلشي مغلوق لي. راهي 8، جيت retard انا اليوم، mais bon نصور لكم شوية كيسموه شوية la ville، شوية البلايص اللي فيهم الغاشي وصايب. هاد الساحة هادي هنا كاين من هنا، وحنا جينا من هنا voilà، ومن هنا هكا هو نزيدو نديرو دور لداخل الازقة ونروحو. هم غالقين، غلقوا بصح كي يكونوا مفتوحين واحد الغاشي، الغاشي ياسر. كي يكونوا مفتوحين الحوانت voilà. هو اللي فات عليا. ليك اسبانيا direct، ولا تقول اسبانيا، اسبانيا مخلطه مع اليونان، عندها ال charme تاعها وحده، ماشي كاع تاع فرنسا. شو اسبانيا مخلطه مع اليونان، فاهم؟ هاي تشوف voilà عندهم هاد la rue هادي تخرج في واحد la بلاصات فيها بزاف les bars. بلاصة هادي دوك هنا تلقى بلاصة و les bars والناس بر. voilà شوف. الله عندها ال charme تاعها، شغل اليونان مخلط بزبانيا. من راهي الشمس ما نقدرش ندور الكاميرا à droite parce que الشمس en face ليا، ما يبان والو. هاك اسبانيا مخلط مع اليونان. ليك اسبانيا مخلطه مع اليونان، شغل métisse، شغل قوريه تزوجت مع عربي ولا مع هندي، خلطه. ايوي نبداو نروحو مني. كاين الغاشي. هذه كنيسة، هذه تشبه تاع اسبانيا، صبر. كنيسة هذه تشبه كنائس تاع اسبانيا. ايوي ايش الازقة. ايوا هذه الازقة القديمة تاعها، فيها حركة ça va مليحة ياسر. عندهم aussi هاد البلاصة هذه مع الشارع هذا طويل، هذا الحبوبات مش عارف شنو. بدات تظلم، نزيد نروحو نصور لكم واحد البلاصة وين كاين غير العرب، نحبسو الفيديو تم. Voilà comme par hasard لقيت واحد تاعنا بال moto، هاو اللي كي livrer الماكلة، حبسني في وسط الطريق. انا قلت راح يقتلني ولا هو تاعنا مسكين، عرفني من بومرداس ثاني. الله يبارك، راه يخدم Deliveroo، راه ي livrer في المأكولات، راه يحوس بيا. ونختمو الفيديو هنا، نختمو الفيديو هنايا. ال quartier هذا كاع عرب راك تشوفوا فيهم هنايا، هاد البلاصة هادي les restaurants قهاوي، ماشي تاع العرب bien sûr، mais العرب تاعنا كاع يحبوا يجيو يريحوا هنا. Voilà المهم خليكم بقاو على خير، ونشوفوكم ان شاء الله. Voilà واسم هاد la place؟ La place هذا فوربيس. والله ما على بالو كاع واسمها. فوربيس لا شي اسمها. هيا تحياتي للجميع، السلام عليكم من la Grèce. Voilà بقاو على خير خوتي، الى اللقاء.